गाइड में उस्ताद हैं, वो एक लंबे अरसे से और बहुत ही मुफीद उस्ताद हैं। और चौथे नंबर पे हैं अजीज़ हाफिज़ फारूक इनके अब्बा भी माशाअल्लाह आलिम दीन कारी कुरान है और भलिया बारह में वो फरीज़ इमामत पे मामूर है। तेरे हाफिज़ नूर नज़र सल्लम आप 2-3 सूरतें जो हैं जल्दी पेश करें। ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس